يا ملي بغيتو الرادارات مرحبا، غير قدو عليهم. راه شحال من حاجة خاصها رادار في هاد البلاد هادي. يا راه خصنا رادار ديال الحشيش، راه الوليدات كيضيعوا. خصنا الرادار ديال القرقوبي، راه منتشر في الدروبه. خصنا الرادار ديال الرشوه، خصنا الرادار ديال الفساد، يا خصنا الرادار ديال الوجهيات، إيوا خصنا الرادار ديال المستشفيات يكونوا فيهم التجهيزات، إيوا خصنا الرادار ديال التعليم، إيوا خصنا الرادار ديال أي دار خص يكون فيها الماء، إيوا خصنا الرادار ديال أي منطقة يوصلها الطريق. ورادارات هما اللي خاصيننا. والمشكل راه هاد الرادارات دابا اللي داروا حد الان، هاد الجوج هادو راه رادارات غير على المواطن، راه رادارات غير على المواطن، غاديين في اتجاه انهم يضبطوا المواطن. ما شفناش شي رادار وسط البرلمان، ما شفناش شي رادار وسط مؤسسات، ما شفناش شي رادار وسط هيئات حكومية، ما شفناش شي رادار على الجمعيات الفاسدة، ما شفناش وما شفناش وما شفناش. راه خاصنا الرادارات. الا بغيتو ديروا الرادارات ديروا لنا واحد رادارات متوازنة، رادار على المواطن ورادار على المسؤول. راه خصنا واحد الرادار نشوفو فين هي ديك المليار و300 ألف مليون ديال الدرهم ولا ما عرفت كاع شحال ديال الفراقشية. راه خصنا رادارات يراقبوا الباطوات والناس اللي تيصيدوا في أعالي البحار وفي المحيطات المغربية. راه خصنا رادارات ورادارات ورادارات. راه خصنا واحد الرادار قدو قداش قد البلاد باش نشوفوا الفلوس ديال مخطط المغرب الأخضر فين مشاو. خصنا رادارات، متفقين، خصنا رادارات، ولكن ماشي رادارات غير اللي غادا ودايره للمواطن. ارى المواطن، ارى المواطن، ارى المواطن.